السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وصحة جيدة. جيتكم اليوم ب layer cake اللي يعني اول مرة راح ينزل في القناة، لخاطرش اول مرة راح نديره معاكم. Vraiment هاد layer cake كيفاش خرج، يعني تحسبوا راني professionnelle فيه، بسم الله ما شاء الله، باش ما نعينش روحي. المهم يعني الضياف اللي كلاوه عجبهم بزاف والحمد لله. يعني هاد layer cake فيه عدة أذواق، دوك تشوفوا معايا هنايا كيفاش خدمته. عولوا عليه وخدموه، وراني عارفة بلي كيما نجحت فيه راكم رايحين تنجحوا فيه. نروحوا directement للمقادير. عندي هنايا 5 حبات بيض، عندي 150 غرام تاع سكر، 150 غرام فرينة او دقيق ابيض مع la vanille و ça y est، ورشة ملح. انا الملح هنا نسيته، بصح ديروا نتوما رشة ملح للتعديل. هنا راني رايحة نطلع البيض مع السكر، يعني السكر راني رايحة نديره على زوج دفعات، نطلعهم مليح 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 حتى الخليط تاعي يولي بيض، وتشوفوا الخليط تاعنا باللي عقاد. عاد نبداو نديرو في الفرينة. شوفوا كيفاش هنا الخليط ولا. راني رايحة ندير تاني الفرينة تاعي على زوج دفعات او 3. انا هذه هي الجينواز المعتمدة عندي. بالنسبة للناس اللي ما عندهاش الميزان، دير 5 مغارف تاع سكر يعني bien bombé مع 5 مغارف تاع فرينه. وهنا راني رايحة نخلط الخليط تاعي، يعني من الفوق، لا من التحت للفوق، voilà من التحت للفوق هكا باش الخليط تاعنا ما ينزلش. انا هنا ال four تاعي راه déjà يسخن على حرارة 180 درجة، ومدة الطياب يعني كل وحدة والفرن تاعها. انايا دالي 15 دقيقة، ما تخلوهش يطيب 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 مليح باش ما يقسحش. هنا بعد ما خرجته عفوا جبت ال cerceau تاعي وبديت نقطع. بالنسبة للناس اللي ما عندهاش cerceau، يعني تستعين غير بكاش حاجة ولا يعني تحكمي غير ورقة هكا ولا كرتون وديري عليه. هنا الشربة تاعي يعني كاس سكر مع زوج كيسان تاع ما وشريحه تاع ليمون، وحطيتهم حتى لدرجة الغليان. هنايا la crème chantilly تاعي خلطتها ب la crème pâtissière باش تعطينا الذوق شباب. وبالنسبة للشوكولا اللي راهي هنايا، يعني كاع الشوكولا اللي كانت عندي في الدار حطيتها، كيندر، دي كيت كات، حتى فيغي روشي، يعني كاع الشوكولا اللي كانت عندي. ما راكمش يعني c'est pas obligé ديرو كيما درت انايا، يعني صوالح اللي يكونوا عندكم خدموا بيهم. وزدت حطيت هنايا من الفوق نوتيلا. راني نهضر غير بشوية على خاطر لو كان يسمعوني ولادي يلحقوني وما يخلونيش نهضر في خاطري. هنا راني رايحة نكرر العملية. وهنايا حطيت الكركاع او الجوز، وراني رايحة نضيف عليه الكراميل. كراميل يعني راه رايح يعطينا واحد الذوق هبال، ذوق بزاف بزاف بنين. يمكن لكم تعوضوا الكركاع بحاجة واحدة اخرى، بصح ما ننصحش باش ديروا الكاوكاو. نكرر العملية، نحط الكريمة تاعي، وراني رايحة نحط دروك هذيك الشوكولا اللي راهي باقيت لي، ونزيد عليها نوتيلا. ننصحكم ديروا هاد layer cake لانه بزاف بنين، وكما قلت لكم c'est la première fois نديره وبارطاجيته معاكم. في هذه الطبقة هنايا حطيت spéculoos تاع لوتوس، يعني باش كي تاكلوا هذاك ال morceau تكون فيه واحد القرمشه، وزدت عليه زبدة اللوتوس. بصح الغلطة اللي درتها، normalement كان نحط يعني هاد الزبدة غير في الوسط، parce que من بعد كي شغل بدات تهود لي في الجوانب. هنا بعد ما كملت راني راح نحط عليها واحد ال paille في الوسط باش الطبقات ما يهربوناش. يعني هنايا انا دروك خدمته الصباح، خليته ريح كاع هذاك النهار حتى في الليل، جوايه 10 تاع الليل ولا 11، عاد جبدته باش غلفته ب la crème تاعي. اما التزيين خليته حتى الغدوه من داك كي بغيت نقدم. طبعا الا ما كنتوش مقلقين، ما الا كنتم مقلقين يمكن لكم تحطوا غير يعني حطوها في ال congélateur. بصح ال pâtisserie شحال ما تريح تروبوزي في الفريجيدير راهي رايحة يعني تزيد تطلق وتزيد تبنان، والله الا تزيد تبنان. هنا la chantilly تاعي عندي كاس يعني غبرة شونتي راني موالفه نشاركها معاكم، مع زوج كيسان تاع ماء بارد او حليب بارد، و la vanille اختيارية، تقدروا ما ديروهاش. بعد ما ارتاحت لي هذاك ال foncé درته من التحت وال clair درته من الفوق، ومن بعد نحط هكا des petites rosaces دوك تشوفوا كيف. هنا بعد ما ليسيتها يعني خليتها ارتاحت ليلة كاملة. هنا كانت عندي حوالي 100 غرام تاع شوكولا بيضاء، وزدت عليها 20 غرام تاع كريمة سائله، حطيتهم في ال micro-ondes وتحصلت على هذا الخليط. يعني بغيت نقعد غير في ال rose، ما بغيتش ندير couleur واحدة اخرى. بالنسبة للتزيين كما قلت لكم التزيين دائما يقعد اختياري. هنا الشونتي اللي كانت باقيت لي حطيتها في la poche à douille، وراني راح ندير هذا ال dessin كيما هكا، غير درته ما على باليش كاع ولا هذا معليش. المهم جا شباب، و déjà ما راش رايح يقعد باين parce que رانا رايحين نغطوه بالشوكولا تاعنا. هنا غادي ندير des petites rosaces هكا، حتى هي اختيارية، تبغوا ما ديروهاش normal. انا خدمت هاد ال magnum وهاد هاد cuillère وهادوك les tablettes تاع شوكولا. ما شاء الله دروك كلشي راه كاين، راهم كاينين les moules تاع هاد الصوالح، الواحد يزين على قد ما يقدر وصاي. الا كنتي متتبعه جديدة نطلب منك حبيبتي تشتركي عندي في القناة، طبعا فضلا وليس امرا. الا عجبتك la vidéo ديري لي like، بارطاجيها مع الحباب. انا جبت هذوك الوردات اللي يعني حتى هما زادوا الجمال هاد ال layer cake تاعنا. وراني رايحة ندير تاني الورق الذهبي او les feuilles d'or، حتى هما يجوا شابين يعني يعطون نظره شابه وصاي. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم، يعني نخليكم مع هاد اللقطات التوالا. تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وتهلاو في رواحكم. سلامه.